بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نتوكل على الله. تعالى ناخده بقى اهمهم كمان. احنا كده خلصنا النيمينج كونفنشن. تعالى نخش على موضوع الورك فلو الخاصه بالايسو. ودي مرحله مهمه جدا جدا جدا. في الجزء ده احنا زي ما اتكلمنا في الاول خالص قلنا موضوع البيلدينج والفيشن موديلنج، واتكلمنا على تفاصيل الموضوع وحكينا وفهمنا، وبقى عندنا خلاص يقين تام ان ريفت مش بيم. ريفت هو عباره عن تول، اما البيم هو عباره عن بروسيس، صح كده؟ طيب تعالى نتكلم هنا في نفس السلوك والبيفر اللي احنا اتكلمنا عليه هنا، ولكن نشوف الموضوع بطريقه اشمل واوسع اكتر من كده. احنا قلنا البيم هو عباره عن سوفت وير بروسيس، هو عباره عن بيم دايمنشن كامله، هو عباره عن ورك فلو كامل، هو عباره عن ليفل اوف ديتيل كامله وليفل اوف نيد كامله. طيب تعال نشوف الحاجات الاوتلاين اللي اتكلمنا عليها دي، هي عباره عن ورك فلو اكوردنجلي للايزو 19650. بيبدا المشروع ازاي بيجي لي وازاي بدرسه وايه الستبس اللي بمر بيه لحد ما اسلمه لمرحله الاوبريشن، ناخدوها كاوتلاين بتفاصيلها. هنا يقول لك اول مرحله انا بالنسبه لي كراجل دلوقتي اونر يعني بالنسبه لي ابوينتنج بارتي. تعال نشوف المصطلحات قبل الايزو وبعد الايزو كانت ايه. قبل الايزو كلنا عارفين الاونر هو كلاينت، صح كده؟ والاونر والكلاينت لما بيروح للاستشاري اسمه كونسلتنج، صح؟ والكونتراكتور والسب كونتراكتور، المقاول العام والمقاول الباطن، صح؟ زي الكونسلتنج والسب كونسلتنج، صح كده؟ طيب الايزو لما اتكلم على التسلسل اورجانيزيشن، التسلسل ده ما اتكلمش عنه كده. قال لك ايه؟ قال لك الاونر او الكلاينت يعادل حاجه اسمها ابوينتنج بارتي. يبقى الابوينتنج بارتي ده كل لغه الكود، والايزو بقى خلاص انت بتتكلم في بي اي ام يعني اكوردنج للكود. الكود بيقول لك اسم الاونر او اسم الكلاينت اسمه ابوينتنج بارتي. طيب دي اول حاجه. طيب اسم الاستشاري او اسم الكونتراكتور، قال لك هنا ما ينفعش كل واحد يبقى ليه اسم. يعني ايه؟ قال لك الابوينتنج بارتي مين بيتعامل مباشره معاه؟ اللي بيتعامل مباشره معاه سواء كان يتمثل في كونتراكتور او كونسلتنج يبقى اسمه ايه؟ يبقى اسمه ليد ابوينتنج بارتي. تمام؟ يبقى انا عندي الاونر هو يتمثل في الابوينتنج بارتي. طيب بعد كده عندي ايه؟ عندي اي حد بيتعامل معاه. اللي بيتعامل معاه بالنسبه لي هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن ليد ابوينتنج بارتي. اللي تحت اللي بيتعامل مع ده هو الابوينتنج بارتي. تمام؟ هو ده التسلسل بتاعهم بيمشي بالشكل ده. طيب جوه بقى المنظومه دي بيبدا نشوف التراكنج والفول اب بيمشي ازاي لما ادرس مشروع واقول المشروع ده عايزه ياخد عليا، يرسى عليا، اسف يعني. اول حاجه بشوف متطلبات المشروع، حاجه اسمها اسسمنت اند نيد. ايه هي متطلبات المشروع؟ طب متطلبات المشروع بيقعد بقى المالك بيقعد يكتب متطلبات المشروع عنده. طب بيكتبها في كام دوكمنت؟ في 3 دوكمنت اساسيين، بيطلع منهم دوكمنت رابع. ايه الدوكمنت دي؟ اول حاجه بيكتب دوكمنت اسمه الاو اي ار والبي اي ار والاي اي ار. ايه هو الاو اي ار؟ بيقول لك اورجانيزيشن انفورميشن ريكويرمنت. يعني ايه؟ يعني دي متطلبات المالك بالنسبه للمشروع. طيب البي اي ار بيقول لك ايه؟ بروجكت انفورميشن ريكويرمنت. ايه هي متطلبات المالك بالنسبه للمشروع؟ يبقى اول واحده بيتكلم على التسلسل بتاع المشروع، هنا بيتكلم على البروجكت انفورميشن ريكويرمنت متطلبات المالك بالنسبه للمشروع. اخر واحده بيتكلم على اسيد انفورميشن ريكويرمنت، دي برضو متطلبات المالك بالنسبه للمشروع. اذا الثلاثه دوكمنت دول يا شباب باخدهم مع بعضهم وبحطهم في دوكمنت رابع، او بمعنى اصح بستنتج منهم دوكمنت رابع اسمه ايه؟ الاي اي ار، اكسشينج انفورميشن ريكويرمنت. وقبل الايزو كان اسمه امبلوير انفورميشن ريكويرمنت. تمام؟ ده الدوكمنت الرابع. يبقى الدوكمنت الرابع ده يا شباب جاي من 3 دوكمنت اساسيين، هم دول الاو اي ار، البي اي ار، الاي اي ار. طلع لي الدوكمنت الرابع عشان الدوكمنت ده يا شباب اللي هخاطب بيه مين؟ هخاطب بيه الابوينتنج بارتي، هخاطب بيه الشركات اللي تيجي تشتغل عندي. يبقى انا مش هينفع اخاطبهم الا لما اطلع لهم ورقه. الورقه دي يا شباب بقول لهم خدوا دي متطلباتي، سعر لي سعر لي سعر لي سعر لي، كل واحد يسعر لي. متطلباتي دي بكتبها من خلال 3 دوكمنت، بيطلع منهم الدوكمنت الرابع اللي هو الاي اي ار. اذا دي اول مرحله، اسسمنت اند نيد. طيب المرحله الثانيه بيحصل ايه؟ طلعت الدوكمنت اللي هو الاي اي ار، ببدا اعمل انفيتيشن تو فيندر. يعني ايه يا شباب؟ اعمل استجابه واعمل دعوات لكل شركات المقاولات او كل شركات اللي عايزه تخش معايا في المشروع، اقول لهم خدوا بالكم في اي ار اهو، اي اي ار اهو، عايزكم تسعروه. فيبدا يعمل ايه؟ في الاي اي ار ده هيلاقي عباره عن ايه؟ متطلباتي انا كمالك او كابوينتنج بارتي، صح؟ ابدا اشوف متطلباتي.
فابدا اكتب متطلباتي في الاي اي ار. اديلكوا الاي اي ار هي مرحله الانفيتيشن تو تندر، بستدعي الناس عشان تبدا تدرس التندر بتاعي ده اللي هو الاي اي ار. طيب الناس بتدرس، فلما بتدرس بتعمل لي ايه؟ بتبدا انفيتيشن ريسبونس، الناس دي تبدا تستجيب للاي اي ار بتاعي، ترد عليه. ترد عليه في ايه بقى؟ ترد عليه في حاجه اسمها بي اكس بي اللي كنا بنتكلم عليها في الاول خالص، اللي هي ايه؟ بيم اكسكيوشن بلان. طب هترد تقول ايه؟ هترد تشوف متطلبات الاي اي ار بالنسبه لي وترد على نقطه نقطه، ولكن الدوكيومنتيشن ده، الدوكيومنت ده هو بالنسبه لي البي اكس بي او البي اكس بي البي اي بي، هي عباره عن ايه؟ خارطه تنفيذ المنظومه من خلال بي اي ام. لان انت عايزني اعمل لك مشروع من خلال البي اي ام، هرد لك عليه ازاي؟ هرد لك عليه من خلال البي اكس بي. يبقى البي اكس بي هو رد يا شباب للاي اي ار. لحد كده في مشكله؟ الدنيا ستيبل؟ طيب هبدا بعد كده في المرحله الستيج الرابعه، هي مرحله الابوينتمنت. هي عباره عن مرحله الاونر. بالنسبه لي اختار شركه معينه، اللي هو بالنسبه لي ابوينتمنت هو اختار شركه معينه. خلاص سلكت، اخترت شركه معينه هتبدا تطلع لي المشروع، او تبدا هي دي اللي رسى عليها العطا. طيب في الحاله دي هيحصل ايه يا شباب؟ في الحاله دي الشركه اللي رسى عليها العطا، شيء الشركه دي اسمها اكس، ترجع تقدم بي اكس بي ثانيه. الله يا هندسه ايه؟ الله يفتح عليك، بالظبط كده. يبقى هي في الاول بتعمل ايه؟ بتقدم بري كونتراكت. يعني ايه؟ تتقدم حاجه اسمها بي اكس بي مبدئيه بناء على الاي اي ار اللي جالها. طيب لما خلاص المشروع رسى عليا هتعمل حاجه اسمها بوست كونتراكت. يعني ايه؟ هتقدم بي اكس بي جديده مفصله اكتر على الحاجات لان المشروع رسى عليها. لان انا مش من منطقي اعمل كل تفاصيل الموضوع اللي مش وفي الاخر ما يرسيش عليا. لا، لما يرسى عليا هبدا اديك تفاصيل الموضوع. يبقى في الاول كنت بديك الاوت لاين بتاعت الموضوع طبقا للاي اي ار. طب تفاصيل معينه عايز تسال عليها، لما يرسى بقى عليا مشروع برد عليك فيها، بقول لك بقى انفولف كل جزء هيمشي ازاي. فاهمين قصدي ايه؟ في المرحله دي ببدا اعمل بوست كونتراكت لموضوع البي اكس بي بالنسبه لي، يعني مرحله ابوينتمنت. طيب بعد كده بيحصل مرحله الموبيلايزيشن. ايه هي مرحله الموبيلايزيشن دي يا شباب؟ هي مرحله اعاده هيكله للابوينتنج بارت اللي انا اخترته. يعني انا الشركه اللي خلاص اللي انا اخترتها بعمل لها اعاده هيكله. يعني ايه؟ تبدا تشيك على السوفت وير بتاعها، تبدا تشيك على اللاينسز بتاعتها، تبدا تشيك على الهاردوير بتاعها، تبدا تشيك على السكيلز بتاعت التيم بتاعتها، تبدا تشيك على الكومن داتا انفايرمنت، الحاجه اسمها السي دي اي. الداتا بتاعتها اللي هتبقى محطوطه ومرفوعه، الاستراكشر داتا بتاعتها هتكون محطوطه على الكلاود ولا لا، هتكون اونلاين ولا اوفلاين. هبدا في المرحله دي، هي مرحله البرودكتيفيتي، اللي هي مرحله الكولابوريشن برودكشن اوف انفورميشن، اللي هي مرحله البرودكتيفيتي. هتبدا مرحله الانتاجيه. هيحصل ايه بقى؟ هيتجمع كل ستيك هولدر خاصين بالمشروع ويبدا ياساين التيم ليدر والسينيور والجونيور والكلام ده كله، ويبدا ياساين ويوزع التاسكات على البروجكت تيم والتاسك تيم مع اختلاف كل الديسيبلين وبعضها. فيبداوا يعملوا اكستروجن للكتل ويبداوا يرفعوا الموديل. لما يرفعوا الموديل يحصل معاهم ايه؟ يزيد معاهم الليفل اوف ديتيل اللي هي ال او دي، صح كده؟ ينزل معاهم، يزيد معاهم التفاصيل. يبداوا يطبقوا اللي خدناه في البوست بي اكس بي بالنسبه لي، موضوع الكوردينيشن. يبداوا يطلعوا كلاشات، يبداوا يطلعوا نفس وركس، يبداوا يطلعوا ريبورتات، يبداوا يطلعوا لوحات شوب دروينج معتمده تنزل الموقع عشان تتنفذ. فاهمين قصدي؟ ويبدا الورك فلو من مرحله الكولابوريشن برودكشن اوف انفورميشن، اللي هي المرحله السادسه في مرحله التنفيذ اللي احنا دايما كنا بنتكلم عليها في الاول. وانا بتكلم انا دلوقتي بديك الموضوع من البدايه بيمشي ازاي. وصلت؟ طيب بعد كده بنوصل لمرحله خلصت المشروع، ببدا اعمل ديليفر لكل الداتا اللي موجوده عندي في المشروع عشان اوصل لمرحله الكوبي اللي هي مرحله الليفل اوف ديتيل 500. ان انا بحاول اشوف اي اوامر اسناد او اي تغييرات حصلت في الموقع، لازم ابديت ده على الموديل بتاعي عشان اوصل لليفل اوف ديتيل 500، صح؟ عشان اوصل للتفاصيل دي كلها بالنسبه لي بتاعه المشروع، صح كده؟ حلو. المرحله دي بوصلها ليه؟ عشان التراكنج وفولو اب على موضوع الاوبريشن والمينتيننس. هتلاقي نفس الكلام بيتكلم عليه اهو. بعد كده بعمل كلوز اوت للمشروع. الستيج دي كلها يا شباب، الثمانيه ستيج دول بقدر ارشف الداتا واتراكنج على الداتا الموجوده خلال المشروع عن طريق حاجه اسمها سي دي اي، كومن داتا انفايرمنت. هي بيئه العمل المشتركه على مراحل الستيج دي كلها. يعني ايه؟ يعني انا عشان اشوف الداتا اللي انت كنت بتتكلم فيها وانت كنت بتتكلم فيها، وانا بعرف اشوف البروجرس وصلت فين والكلام ده كله، لازم اتابع ده عن طريق حاجه اسمها سي دي اي، كومن داتا انفايرمنت، او بلاتفورم معينه بتقول لي والله الداتا هتكون موجوده على الكلاود، الداتا هتكون على سيرفر، الداتا هتكون اونلاين، الداتا الاستراكشر داتا هتكون بالشكل الفلاني، النيم الكونفنجن بتاعت الداتا هتكون بالشكل الفلاني، الداتا هتبقى فيور لناس معينه وواتش لناس معينه وقابله للايديت لناس معينه، وناس ثانيه تقدر تعمل ابلود.
يعني الموضوع كمان الداتا مش افيلابل لكل الناس. فاهمين قصدي؟ ان ما ينفعش الداتا دي، لا بيكون متحدد الاستراتيجي بتاعها، ولكن انا بتراكنج على اي مرحله من دول موجوده جوه حاجه اسمها السي دي اي كومن داتا انفايرمنت. تمام؟ طيب المراحل دي مريت بيها، الثمانيه ستيج دول مريت بيهم كده، انا وصلت المشروع بتاعي من مرحله البي اي ام لمرحله الاي اي ام، اللي هي من بيلدينج انفورميشن موديلنج لمرحله اسيد انفورميشن موديلنج. والمرحله دي اللي بتاهلني خلاص انا داخل على الاف ام، هي مرحله الفاسيلتي مانجمنت، اللي هي مرحله الصيانه والتشغيل. هو ده التراكنج اللي بمشي عليه اكوردنج للايزو 19650. في مشكله لحد الان في الاوتلاين بتاعه الايزو في الاجزاء دي؟ الدنيا ستيبل؟ الدنيا تمام؟